مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بدرس جديد على قناة سيلينجو. بدرسنا لليوم من أهم الجمل الفرنسية رح ناخد الجمل اللي متعلقة بفيروس كورونا. مثل ما أكيد متابعين على كل مواقع التواصل الاجتماعي وبالأخبار إنه كورونا منتشر بكل الدول تقريبا. مشان هيك بهذا الدرس رح ناخد أهم الجمل اللي ممكن نكون عم نسمعها إذا حضرنا أخبار أو الأشخاص اللي حوالينا عم يحكوا فيها لحتى نقدر نفوت بنقاش ونفهم مزبوط كل المصطلحات والكلمات اللي عم تستخدم بالمرض والمجال الطبي بالإضافة للجمل والكلمات المختصة بفيروس كورونا. حنبتدي أول شي بمعرفة أو فهم معنى الكلمات اللي ممكن عم تتكرر كتير هذه الأيام. le coronavirus اللي هو فيروس كورونا. الكورون اللي هي التاج وهو اسمه مشتق بمعنى انه الفيروس التاجي بس بنقوله فيروس كورونا. لا كارانتين اللي هو الحجر الصحي او المدة اللي بيطلبوها من الاشخاص انه يبقوا بمعزل عن الاشخاص الاخرين سواء بالمشفى او بالبيت. لي سيمبتوم اللي هي الأعراض اللي بتصاحب أي مرض. diagnostiquer اللي هو التشخيص، إنه تشخيص الحالة المرضية، هو شخص هذا الشخص مصاب بهذا المرض. suspicion d'infection اللي هي الاشتباه بالعدوى، نحن بنشك إنه شخص ما مصاب. suspicion اللي هي الاشتباه أو الشك d'infection اللي هي العدوى. le télétravail اللي هو العمل عن البعد، ممكن كتير عم نسمع كمان هاي الأيام هن الأشخاص اللي بيقدروا يشتغلوا عن طريق الكمبيوتر ببيتهم وما في داعي ينتقلوا لمكان آخر أو لمكان عملهم، فبهاي الطريقة هن بيعملوا التيليترافاي اللي هو العمل عن بعد، يعني مثلا مثل المبرمجين، ممكن اللي بيشتغلوا بمجال التصميم، ممكن الأشخاص اللي بيشتغلوا بالصحافة كتابة المقالات، فهدول الأشخاص ما في داعي ينتقلوا للمكاتب تبعيتهم أثناء العمل، فبخففوا أعداد الموظفين عن طريق إنه هن بيشتغلوا بمكان بعيد عن مكان العمل أي بالبيت على سبيل المثال، فبنقول له لو télétravail. لو ماسك اللي هو القناع أو الكمامة. les personnes fragiles الترجمة الحرفية هي الأشخاص الضعفاء، بس نحن هون نقصد الأشخاص اللي بتكون مناعتهم ضعيفة، يعني ما عندهم مناعة قوية، ممكن يكونوا الأشخاص الكبار بالعمر أو الأشخاص اللي عندهم أمراض مزمنة مثل الضغط، السكري، القلب، أو الأشخاص اللي مصابين بالسرطان أو كانوا مصابين بالسرطان، فهو بيكون الشخص مناعته ضعيفة بنقول les personnes fragiles. هلا بعد ما عرفنا أهم المصطلحات رح ننتقل على الجمل اللي ممكن نستخدمها بهي الحالات. فأول جملة comment puis-je me protéger contre le coronavirus كيف يمكنني حماية نفسي من كورونا فيروس أو فيروس كورونا. Est-il possible de transmettre une infection en se serrant la main? هل من الممكن انتقال العدوى عن طريق المصافحة serrant la main? Quels sont les symptômes de coronavirus? ما هي أعراض فيروس كورونا؟ Que dois-je faire pour éviter l'infection? ما الذي يجب علي فعله لتجنب العدوى؟ Combien ça dure la période d'incubation? كم تدوم فترة الحضانة؟ فترة الحضانة هو نقصد الفترة اللي بيكون الشخص حامل المرض بس لسه ما ظهرت عليه أي أعراض، فنقول فترة الحضانة incubation. Quel est le délai entre la contamination et l'apparition de premiers symptômes? Quel est le délai entre la contamination et l'apparition des premiers symptômes? ما هي المدة بين العدوى la contamination
وظهور الأعراض l'apparition de premiers symptômes يعني ظهور الأعراض الأولى. ما هي المدة بين العدوى الواحد الشخص أصبح لديه عدوى وظهور الأعراض الأولى للمرض. Quelles sont les recommandations sanitaires pour les entreprises en France? Quelles sont les recommandations sanitaires pour les entreprises en France؟ ما هي التوصيات الصحية للشركات في فرنسا؟ مثل ما عرفنا أن أغلب الشركات بفرنسا أخذت قرارات إما أنه يصير في عندهم تيليترافاي اللي هو العمل عن بعد أو تخفيف عدد الموظفين. أغلب الشركات كمان سكرت. فمشان هيك شو هي التوصيات الصحية للشركات في فرنسا؟ Quel est le traitement de coronavirus? Quel est le traitement de coronavirus? ما هو علاج فيروس كورونا؟ Quelles sont les procédures qu'on doit faire dans la période de quarantaine de 14 jours? Quelles sont les procédures qu'on doit faire pendant la période de quarantaine de 14 jours؟ ما الإجراءات أو ما هي الإجراءات التي يجب القيام بها خلال فترة الحجر الصحي لمدة 14 يوما؟ Comment puis-je sais si j'ai le coronavirus? Comment puis-je sais si j'ai le coronavirus? كيف أعرف إذا كنت مصاب بالفيروس التاجي أو فيروس كورونا؟ Qui peut bénéficier de télétravail? Qui peut bénéficier de télétravail؟ من يستطيع الاستفادة مثل ما قلنا من العمل عن بعد اللي هو بنشتغل بالبيت ما في داعي ننتقل على الشركة أو مكان العمل اللي بنشتغل فيه. Puis-je bénéficier de télétravail? Puis-je bénéficier de télétravail؟ هل يمكنني الاستفادة من العمل عن بعد؟ Quel est le mode de transmission? Quel est le mode de transmission? Transmission اللي هي الانتقال المرض. فمعناتها ما هي طرق انتقال المرض أو ما هي طريقة انتقال المرض. La transmission entre humains. La transmission entre humains هي الانتقال بين البشر. entre humains يعني بين الجنس البشري من شخص لشخص. La maladie se transmet par La maladie se transmet par ينتقل المرض عن طريق les voies respiratoires اللي هو عن طريق الجهاز التنفسي les postillons éternuements les postillons éternuements les postillons اللي هو الرذاذ اللي بيخرج من الفم سواء عن طريق العطس éternuement أو عن طريق السعال le contact étroit avec une personne malade. Le contact étroit avec une personne malade اللي هو الاتصال الوثيق مع شخص مريض. Quels sont les symptômes de coronavirus? Quels sont les symptômes de coronavirus? ما هي أعراض فيروس كورونا أو الفيروس التاجي؟ fièvre اللي هي الحمى أو الحرارة المرتفعة. اللي هي السعال. difficulté respiratoire اللي هي صعوبات في التنفس. Quelles sont les recommandations pour prévenir l'infection? Quelles sont les recommandations pour prévenir l'infection? ما هي التوصيات لمنع العدوى؟ Se laver les mains régulièrement. غسل اليدين بانتظام. tousser ou éternuer dans un coude. tousser ou éternuer dans un coude يعني السعال أو العطس في المرفق أو الكوم. مو إنه ما نحط إيدنا نسعل أو نعطس ما نحط إيدينا على تمنا أو ما نحط شي ونعطس وينتشر الرذاذ بكل مكان. لا نرفع إيدنا ونحط كوعنا نحو وشنا ونعطس مشان نقدر كل الرذاذ ما يتطاير ويجي على أشخاص تانيين أو على الأماكن اللي حوالينا. مثل ما ملاحظين بهي الصورة الإرشادات اللي متبعتها منظمة الصحة العالمية اللي هي se laver les mains régulièrement pour 20 secondes اللي هي تغسيل اليدين بشكل متكرر كل مرة لمدة 20 ثانية. tousser ou éternuer dans un coude. tousser ou éternuer dans un coude اللي هي مثل ما قلت لكم بنحط كوعنا مقابل وجهنا مشان العطسة أو السعلة ما ينتشر الرذاذ عن طريقة للمكان أو الأشخاص اللي موجودين قدامنا.
فهذا هو الشكل الصحيح لتوسي أو الإترنوي يعني للسعلة أو العطاس. حبيت أحط لكم الصورة مشان إذا ما كانت واضحة الفكرة هو الشرح تبين عن طريق الصورة. وهلأ بنرجع لنكفي باقي التوصيات لتجنب ومنع العدوى. Utiliser des mouchoirs à usage unique. Utiliser des mouchoirs à usage unique. استخدام محارم اللي ممكن التخلص منها اللي هي الاستعمال المرة الواحدة. ما نستخدم قطع قماشية أو مثل المناشف اللي بيعاد غسلها واستخدامها. Porter un masque quand on est malade. Porter un masque quand on est malade. Porter un masque quand on est malade. ارتداء قناع عندما يكون الشخص مريضا أو عندما نكون مريضين. شو ما كان المرض سواء كان رشح بسيط أو شديد. الفكرة إنه الماسك هو مفيد للأشخاص اللي ممكن يكونوا مريضين مشان ما ينشر رذاذ الفيروس كورونا على الأشخاص الأصحاء، ولكن بالعكس تأثيره سلبي على الأشخاص الأصحاء، فما يرتدوا الأقنعة أو الماسكات أو الكمامة غير الأشخاص اللي هن مريضين. وهيك بكون خلص درسنا اليوم. بتشكركم على المتابعة وبتمنى هالدرس يكون يفيدكم وتعرفوا أهم المصطلحات والجمل والكلمات اللي ممكن نستخدمها بالظرف الحالي اللي نحن عايشين فيه حاليا بكل العالم، ونعرف المعنى الكلمات بشكل جيد لحتى نفهم عن شو عم نحكي وشو عم بصير حوالينا. إذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح بتمنى تحطوا لي إياه بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. والجمل والكلمات اللي أخذناهم اليوم كلاتهم موجودين بجدول خاص فيهم على موقع سلينجو. رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف عشان إذا حبيتوا تدرسون وتضيفون على جداولكم. بتمنى لكم دراسة موفقة وصحة دائمة وبشوفكم بفيديوهات قادمة. إلى اللقاء.